يوم جاك اتصال انك بتصير وزير، فكان فعلا مستمع. بس ايش كان يدور في راسك؟ ليخلقون شيء من لا شيء. ابدا معك من قصه اسره الخريف التجاريه من الجد الله يغفر له ويرحمه. كيف كانت البدايات من ذاك الدكان اللي بالشماسي؟ يمكن قصة الجد عبد الله قريبة من قصص كثير من رجال الأعمال والسعوديين اللي عملوا وثابروا واجتهدوا ليخلقون شيء من لا شيء في زحمة أيضا تحديات الفقر وقلة الموارد، وخاصة ما قبل الحمد لله النعمة اللي نعمها الله علينا بالنفط والطفرة. لكن بدايات على الأقل في ذاكرتي كان انتقل من الحريم للرياض وبدأ في تجارة الأرزاق واشتغل في كثير من الأعمال إلى أن بدأ في نشاط له علاقة بالزراعة والمضخات وبيع المعدات الزراعية والمضخات. يمكن هذا القطاع اللي بدأ فيه وما زال إلى اليوم يمكن الامتداد، مع أنه اشتغل في الأرزاق، اشتغل في سوى مصنع بلاط، سوى مصنع ثلج، واستقر الحال فيه في بيع المعدات الزراعية، وكان يشتري المعدات من وكلاء المعدات ويبيع للمزارعين، وأيضا كان يأخذ مشاريع من وزارة الزراعة والمياه في ذاك الوقت لحفر آبار خاصة خارج المناطق الرئيسية. وهذه من الأعمال التي استمرت. طبعا الحفر نفسه، القطاع الحفر وقفناه من زمان وبدأ وركزنا على المعدات. ولذلك أنا أقول يمكن تجربة الجد رحمة الله عليه في خدمة العملاء، وخاصة علاقته مع العملاء لفترة طويلة بحكم أنه يبيع معدات، كانت جزء أساسي من تكوين الأسرة وعملها وثقافة الشركة وثقافتنا كلنا في الأسرة. الجهد اللي قام فيه الجد الله يغفر له ويرحمه والوالد، هل الشركة كبرت في الفترة اللي كان الجد يدير فيها ولا بعد ما رجع الوالد والعم للعمل مع الجد؟ أنا أعتبر الجد عبد الله رحمة الله عليه من الناس اللي متقدمين فكريا صراحة، لأنه كان عنده ثقة في أبنائه من بدري، وترك العمل أو أعطاهم الصلاحية بمعنى آخر من فترة قبل وفاته بعدة سنوات. لكن الطفرة بحد ذاتها حصلت بعد وفاة الجد عبد الله رحمة الله عليه، الطفرة الاقتصادية أقصد في المملكة، والتوجه نحو تنمية عدد من القطاعات من ضمنها القطاع الزراعي والصناعي والتشييد والبناء. هذه اللي خلقت طبعا الطفرة الكبيرة وجابت فرص كبيرة للشركة في التوسع في القطاع الزراعي والاكتفاء الذاتي من القمح والسياسات هذه. ولكن هو أسس الحقيقة لعلاقات ممتازة. علاقة الجد عبد الله رحمة الله عليه مع شركة فولفو من أهم الشركات اللي تعاملنا معها، علاقة اليوم موجودة في متحف الشركة في السويد. كيف استطاع أنه يقنع مندوب الشركة عندما جاء المملكة أنه يعطيه ماكينتين على التصريف، وهو ما عنده ما عنده قدرة أنه يدفع. أنا كنت بسأل هذا السؤال فعلا أنه هو كان يشتري من الوكلاء اللي كانوا داخل السعودية. صحيح. ثم انتقلت للمرحلة الثانية أنه تأخذ الوكالات الخارجية. قصة أول وكالة كيف جات؟ فعلا الجد رحمة الله عليه كان سمعته كانت ولله الحمد سمعة طيبة، في ثقة بينه وبين التجار وبينه وبين من يتعامل معهم بشكل كبير. فكان هناك يشتري من التجار الكبار اللي عندهم وكالات ويبيع للأسواق اللي هو مسؤول عنها في منطقة الخارج والمناطق منطقة الوسطى بشكل عام. في ذاك الوقت كانت شركة فولفو تبحث عن وكيل، وجت المملكة وبحثت، وكل الكبار عندهم وكالات. فما لقوا إلا الجد، وقال له أنا ما عندي إمكانية أني أنا ألتزم مبالغ كبيرة. وصار اتفاق أنه يرسلون له ماكينتين، ولله الحمد باع الماكينتين قبل ما توصل،
وبدأت انطلقت وأصبحنا من أكبر وكلاء الشركة هذه في العالم. وبعد كذا بدأت سلسلة تكميل المنتجات. يعني يمكن الخريف نجحت في أنها استطاعت أنها تكون توفر أو تكمل كامل احتياجات المزارع، من المضخة إلى المكاين، إلى الرشاشات، إلى المعدات الحقلية مثل الحصادات والحراثات وإلى آخره. وهذا الحقيقة التوسع. طبعا بقية الشركات جاءت بعد وفاة الوالد، بعد وفاة الجد رحمة الله عليه. يوم جاك اتصال انك بتصير وزير، أو هل اخذ رايك في الموضوع؟ كيف جاك الخبر؟ هذه يمكن 24 ساعة أو 48 ساعة أذكر تفاصيلها. من يوم كلموني الديوان، كنت في أمريكا، أتذكر كلمونا يوم، أعتقد يوم اثنين. فهذا الشاب يقول لي تقدر تكون في جدة بكرة الثلاثاء بعد العصر؟ قلت له الحين في طيارة بركبها ما وصلت بعد العصر. وينك فيه؟ قلت أنا في نيويورك. المهم بدأ ما أدري وش الموضوع يا حبيبي؟ قال أنا ما أدري. هل الموضوع له علاقة باللجنة الصناعية؟ ما عندي خبر. العيال جلسوا أم إبراهيم والبنات، ورحت أنا، رجعت أنا وإبراهيم الجدة، ويعني جلسنا في جدة، يمكن وصلنا الصباح وبعدين طلبونا في المساء ورحنا وقابلنا الأمير. يعني هذا أول لقاء بعد اللقاء الأول؟ إيه بالضبط. تقريبا بينهم يمكن سنة. دخلت عند سموه وكان حقيقة يعني استقبلني استقبال رائع، يعني نعتذر منك جبناك من أمريكا فبدأ قال لي إحنا ليش ما نجحنا في الصناعة؟ قلت يا طويل العمر إحنا ناجحين في الصناعة وكذا وكذا وكذا، وإنه ولكن هذه التحديات وهذا اللي نحتاج إن إحنا نسويه وكذا. وقال لي بعدين حتى أتذكر لما سألني قال لي ليش ما نجحنا في الصناعة؟ قلت كم عندك وقت؟ قال لك لين الصباح، كنا يمكن الساعة 11 أو 12 والله ما أتذكر. فكان فعلا مستمع. يعني أنا حتى كنت أخجل من كثرة التوسع في بعض الأشياء، لكن كان يعني مركز بشكل غير طبيعي. وبعدين قال لي أنا قررت أني أفصل الوزارة، مين عندك في بالك أحد؟ أعطيته اسم على طول، يعني ما ترددت، كان في بالي اسم. قال لي شكرا، ما قصرت، الله يعطيك العافية، إذا سمحت بس إذا تنتظر يعني. بعدين نادوني ودخلت تكلمت مع الدكتور ماجد القصب، إيش اللي صار بينكم كذا وكذا؟ قال جلست أتكلم معه، وأنا كانت ردودي للسمو الأمير يعني كانت فعلا عفوية يعني، وأنا حاسس إني أمام شخص يعني مسؤول الأول، يعني من حقه علي إني أعطيه الهموم زي ما هي، يعني ما أجمل الموضوع. حتى كان الدكتور ماجد يقول لي ما شاء الله عليك أنت جريء وكذا. قلت والله الأمير كان يعني حريص على أن الواحد يكون فعلا بهالمستوى بهالجراءة. نعم. طلع الدكتور ماجد قال لي بس خليك، يمكن يحتاجون يقابلونك مرة ثانية أو شيء. أنا صراحة يعني من أجمل المواقف صارت لي هذه. بس إيش كان يدور في راسك فيها؟ كان يدور في راسي، ما كان يدور في راسي منصب ولا وزارة ولا شيء حقيقة، يعني كان يدور في راسي شيء واحد، إني حققت هدف مهم جدا، إني استطعت أجلس مع الشخص الأول اللي يستطيع يساعد الصناعة وأعطيه كل اللي في نفسي، لدرجة إني كنت ناوي أطلع وما عاد أحتاج غرفة ولا خلاص وصلت الرسالة للشخص الصح وبقناعة. يعني الأمير ما كان يجادل، بالعكس كان يتكلم، كان وكأن اللي أقوله له شيء تأكيد على شيء هو يمكن في باله حتى. يعني جلست شوي وبعدين نادوني مرة ثانية. تفاجأت إنه توقعت إنه خلاص يعني نادوني يعني تفضل يعني شكرا ما قصرت ولا متجهين إلى مكتب الأمير مرة ثانية. ودخلت سلمت عليه مرة ثانية، جلست. توقعت صراحة إنه يعني فقط يعني شكرا وما قصرت وتوديع.
اكتشفت انه سموه يعني يبغى يتكلم. جلست، قال لي يا اخ بندر انا شكرا وكذا، واحنا نفكر نفصل الصناعه وحان الوقت والصناعه مهمه وكذا وكذا، وما راح نلقى احسن منك تكون وزير الصناعه. انا حقيقه يعني ما كنت متصور ابدا ابدا ابدا، لاني انا اعطيت يعني طلب مني اسماء، اعطيتها اسم، طلب مني الدكتور ماجد وأعطيته مجموعة أسماء أخرى. تفاجأت. أنا على طول جاء تفكيري يعني إحنا الآن يعني عندنا مشروع في الخريف على تطوير الاستثمارات، عندي عمل مع راسكو بشكل كبير، وصرت يعني تأخذ من وقتي حوالي يمكن نص وقتي. ما أدري هالارتباطات، ما أفهم